السلام عليكم. نهار جديد، فيديو جديد. اليوم غادي ندير معكم اخر بارتيه ديال الدي سي اف اللي غادي نوريكم السيتات، احسن سيتات اللي يقدر يوجد فيهم الانسان ويجيب نقطه مزيانه. يلا نمشيو دابا البيسي. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا لي سيت اللي دويت لكم عليهم، احسن 4 لي سيت اللي تقدر توجد فيهم الدي سي اف. كاين السيت الاول ديال تي في 5 موند، هو هذا. السيت الثاني هو ديال سيب. السيت الثالث هو ديال RFI، والسيت الرابع هو جلوبال اكزام. غنبداو بالسيت الاول واللي كنصحكم به، هو اللي بالتجربه ديالي هو اللي كنت كنخدم فيه بزاف، هو ديال تي في 5 موند، بحكم بان فيه بزاف ديال لي سيسيون حتى ل 2018. غادي تشوفوا، غادي نمشيو دابا للسيت تي في 5 موند. كاين بزاف لي كيسيون، كاين اكثر من 600 كيسيون. غادي تشوفوا هادشي كامل. دونك ملي كندخلوا لهاد السيت، اللين ديال هاد لي دو سيت اللي غادي نديرو معكم دابا ديال تي سي اف وديال سيب غادي نخليهم لكم في الديسكريبشن. دونك كيف ما شفتوا هنايا سو بريباري او تي سي اف، كاينه اكثر من 600 كيسيون بور سونطريني افون دو باسي لو تي سي اف. اكثر من 600 سؤال باش الواحد يوجد التي سي اف. دونك هنايا كتشوفوا كاينه سونطريني والواحد يتمرن على التي سي اف، وهنايا كاين تيست اون كونديسيون ريال. الناس اللي باغيين يديروا المحاكاه بحال راهم في اكزام ديال التي سي اف، كيكون وقت محدد، وقت كيكون بريسي، وكيكونوا نفس العدد ديال لي كيسيون. دونك هنايا كاينه تيستي كونديسيون ريال، وكاين هنايا سونطريني. نشوفوا سونطريني. كما قلت لكم كاينين بزاف ديال لي سيسيون لكم، من كاينه ديسمبر ديال 2018، كاين 17، كاين 2016، وكيمشي حتى 2012. كيف ما قلت لكم هاد تي في 5 مود فيه بزاف ديال لي سيسيون. غنمشيو نشوف معكم السيسيون ديال 2000 ديسمبر 2018. كاينين لي 3 زيبروف اللي كنا اوبليغاتوار اللي كنا هضرنا عليهم في لي سابقو. وهنايا ملي كتدخلوا الكومبريهنسيون اورال كتشوفوا كاينين هنايا 15 كيسيون في هاد السيسيون هادي، و لي كيسيون كيبداو من الساهلين للصعاب، الساهل المتوسط النيفو الصعيب. دونك هنايا ليكستري سونور كتكليكيو هنايا وكتسمعوا الكونفرساسيون. واهم حاجه الواحد تخدموا بلي زيكوتور، تبرونشيو لي زيكوتور مع الطابليت ولا مع البيسي على حسب اش كتخدموا، باش ما تكونوش مديرونجين، باش الواحد يتكونسونطرا مزيان على داكشي. دونك كتكليكيو هنايا. Écoutez l'extrait sonore et les 4 propositions. Choisissez la bonne réponse. دونك ملي كتسمعوا ليكستري سونور كتكوشيو على بحال ليكزام عادي، كتكوشيو على اون بروبوزيسيون اللي كتبان لكم بانها هي الصحيحه. دونك كتديروا لي كيسيون سويفونت، كتبقاو غاديين حتى كتشوفوا حتى كتساليو النومبر ديال لي زيكزارسيس اللي كاينين. في الاخر كيعطيكم نتيجه بورسونتاج ديال الاجوبه الصحاح اللي درتو. دونك انا غندير معكم واحد المحاكاه هنايا في ستركتور دو لا لونغ ميم شو. هي هنايا في ستركتور دو لا لونغ انا غادي نبدا نكوشي في الاجوبه او بيف باغازار باش نوريكم في الاخر. دونك هنايا في ستركتور دو لا لونغ كيف ما قلت لكم كتكوشيو كتقراو لا فراز، وكتكوشيو على البروبوزيسيون اللي كتبان لكم بلو بلوزيبل، او لا البروبوزيسيون اللي كتبان لكم بانها هي الاصح. دونك انا غادي نبقى نكوشي باش نوريكم في الاخر. ملي كتساليو كديروا تيرميني، وكيعطيكم النسبه ديال الاجوبه الصحاح، البورسونتاج، ومن بعد تقدروا تكالكوليو حتى النيفو اللي جبتو، واش جبتو النيفو B1 نيفو B2 نيفو C1 على حسب النومبر ديال لي كيسيون صحاح اللي جبتو. دونك هنايا حنايا كملنا
دونك هادي انا جاوبتها باغازار باش نوريكم. كتكليكيو على تيرميني وكيعطيكم البورسونتاج ديال لي كيسيون اللي جبتو صحاح. بحال انايا جبت 2 كيسيون صحاح و 8 ريبونس انكوريكت، يعني جبت 8 ديال لي ريبونس غلط. المهم انا بغيت نوريكم ليكزامبل. دونك كيف ما كتشوفوا هذا السيت زوين حيت كيعطيكم الريزولتا ديال التيست. دونك لحد الان كومبريهنسيون اورال ستركتور دو لا لونغ، كتمشيو كتكملوا حتى الكومبريهنسيون ايكريت، ديروا نفس الحاجه لي زيبروف اللي وريتكم دابا. كتبقاو غاديين فيها 15 كيسيون، كتبقاو غاديين وتكوشيو وديروا كيسيون سويفونت وغاديه بحال ما كوكو غادي، وانتم كتمرنوا كتشوفوا واش قادرين تجيبوا مزيان في التي سي اف، حيت هذا كيعطيكم لمحه على ليكزام فينال اللي غادي دوزو. دونك دابا كملنا مع تي في 5 موند. هاد السيت زوين، كنصحكم تمشيو تخدموا فيه. راه كيف ما قلت غادي نخلي لكم في الديسكريبشن. دابا غادي نمشيو نشوفوا السيت الثاني اللي هو سيب. هاد السيت هو راه مزيان وعنده واحد لافونتاج بارابور تي في 5 موند، اللي هو بانه كتصيبوا فيه لي زيبروف كومبليمونتير. بحال تي في 5 موند جو بونس با بانه فيه لي زيبروف كومبليمونتير. سيب لي زيبروف كومبليمونتير. دونك ملي كتدخلوا للسيب كيبان لكم هنايا عندنا تي سي اف، هنايا كتسيبوا تي سي اف داب، هنايا كتسيبوا تي سي اف كيبيك، هنايا كتسيبوا تي سي اف كندا، هنايا كتسيبوا تي سي اف بوغ لاكسي على ناسيوناليتي فرونسيز. هذا متقيسوش وتا هذا متقيسوش لانه ماشي لا علاقه بالتي سي اف اللي غادي دوزو. تي سي اف بوغ لا كارت دو ريزيدونس ان فرانس. دونك هاد لي دو هادو ما تقيسوهمش، ما عندكم ديروا بهم. غادي نمشيو نكليو هنايا على التي سي اف. دونك ملي كتدخلوا كتصيبوا بريزونطاسيون ديتايي اللي كدرتها معكم في الفيديوهات اللي سابقوا. دونك غادي نديرها معكم عاوتاني، غنوريكم بريزونطاسيون ديتايي. دونك ملي كتكليكيو على بريزونطاسيون ديتايي كيوريكم لي زيبروف اوبليغاتوار لي زيبروف كومبليمونتير. لي زيبروف اوبليغاتوار كاينين 3: كومبريهنسيون اورال الوقت ديالو 25 مينوت، ميتريز ستركتور دو لا لونغ 15 مينوت، و كومبريهنسيون écrite 45 minutes. و لي زيبروف كومبليمونتير كاينه اكسبرسيون اورال 12 دقيقه، ولكن هذا ما غاديش دوزو. حتى انا ملي دوزت تي سي اف ما درتش اكسبرسيون اورال. وعندكم ليكسبرسيون ايكريت فيها تقريبا ساعه 60 دقيقه. دونك غنمشي نشوف معكم بحال السيت اللي وريتكم ديال تي في 5 موند. فيها لي زيبروف اوبليغاتوار. كتكليكيو على واحد وكتصيبوا لي زيكزامبل. دونك انا غندير معكم ليكزامبل الاول باش نعطيكم غير باش نوريكم غير كيفاش كتجاوب. Écoutez les 4 propositions. Choisissez celle qui correspond à l'image. Regardez l'image 1. A. Léo, finis ton assiette. B. Léo, range ta chambre. C. Léo, rentre à la maison. D. Léo, sors de la voiture. كما كتشوفوا الريبونس اللي كانت صحيحه هي بي ليو رونج تا شامبر. دونك كتبقاو تكملوا بحال ما هكا كيسيون بار كيسيون، حتى هي راه من الكيسيون الساهلين حتى التدرج من الكيسيون اللي ساهلين حتى لي كيسيون صعاب. كتبقاو غاديين وفي الاخر كتكليكيو على فيريفيي تيعطيكم الاجوبه الصحاح وحتى النسبه ديال الاجوبه اللي صحاح اللي جبتوهم بحال تي في 5 موند. دونك هاد السيت حتى هو راه مزيان باش توجدوا فيه، واخا مفيش بزاف ديال لي زيكزارسيس بحال تي في 5 موند. لافونتاج اللي قلت لكم فيه كاينه ليكسبرسيون ايكريت للناس اللي باغيين يوجدوا حتى ليكسبرسيون ايكريت ويشوفوا حتى لي زيكزامبل ديال الاعوام اللي دازوا. كيف ما قلت لكم في ساعه تعطيكم 2 اكسبرسيون ايكريت.
بحال هنايا كيعطيكم deux expressions écrites. بحال هنايا exercice 1, vous partez en voyage dans quelques jours, vous écrivez sur votre blog pour vos amis d'enfance, racontez votre projet de voyage. دونك ونورمالمون كيكونوا بحال ما هكا كيقولوا لكم 6 مو مينيموم 120 مو ماكسيموم وفي ليكسبرسيون اكريت الثانيه كيقول لكم تقريبا 120 مو مينيموم 150 مو ماكسيموم. دونك انا درت معكم هاد لي دو سيت غادي نخليهم لكم في الديسكريبشن باش تمشيو تخدموهم مزيان وتوجدوا التي سي اف مزيان. وجوج ديال لي سيت اللي تقدروا توجدوا فيهم تي سي اف الاخرين اللي باقي ما شفناهمش غادي نديرهم معكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. حتى هما راهم مزيانين ولكن تكونسونطراو مزيان على تي في 5 موند. الا خدمتوا تي في 5 موند راه نورمالمون راكم وجدتوا التي سي اف مزيان. انا علاش كندير معكم هادشي والفيديوهات الاخرين دويت بزاف وكونسونطريت بزاف على تي سي اف حيت عارف بان الناس كيدوزوا لي سيسيون بزاف ديال الناس غادي يدوزوا لي سيسيون في شهر 11 وفي شهر 12 في نوفمبر وديسمبر. دونك كنعطيكم لي زاستوس والطريق اللي دزت منها باش نتوما توجدوا مزيان وتجيبوا نيفو مزيان في تي سي اف. دونك كيف ما قلت لكم هاد لي دو سيت اللي درتهم معكم راه غادي نخلي لكم اللين في الديسكريبشن. ما تنساوش تشتركوا لايك وتشتركوا في القناه ونشوفكم في الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو ليا في راسكم.